أهلا حبايبي، كيف أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم حبايبي جبت لكم وصفة رائعة جدا للسعال. السعال سواء كان جافا أو مصحوب بمخاط عند الكبار أو عند الصغار، وصفات طبيعية رائعة لعلاج السعال والرشح والبرد والزكام الحاد دون اللجوء إلى المضادات الحيوية، وهي فعالة بإذن الله تعالى. فالرشح هو عدوى فيروسية تسبب العطس الكثير، تسبب كذلك انسداد وسيلان الأنف، له أعراض واضحة، ارتفاع مثلا سعال أو ارتفاع درجة الحرارة وغيرها، وهو مرض معدي. وبحول الله الوصفة هذه كانوا أجدادنا في قديم الزمان يستعملونها. أولا نحتاج إلى القرفة أو الدارسين، في بعض الدول العربية يسمى الدارسين، فهي رهيبة في علاج الرشح والزكام وفعالة جدا. إذا نحتاج ملعقة صغيرة من القرفة أو الدرسين، نضيف عليها الماء الساخن، ماء مغلي ساخن جدا يجب، تزيل العطس، تزيل الرشح، مضادة للفيروسات. نتركها تتخمر 3 أو 4 دقائق، ثم نصفيها ونحليها بالعسل. رائعة صدقوني حبايبي عن تجربة. نتركها تتخمر ثم نقوم بتصفيتها وتحليتها بالعسل. رائعة جدا في السعال والرشح ومضادة للفيروسات المعدية. نحليها بالعسل حبايبي، رائعة جدا. عندي وصفة كذلك حبايبي للسعال، وهي رائعة ورائعة جدا. نحتاج في ذلك إلى زيت الذرو. زيت الذرو رهيب، هو علاج طبيعي قاهر للسعال جدا جدا. زيت الذرو فيه فوائد عظيمة. نضع ملعقة صغيرة من زيت الذرو، ملعقة صغيرة من زيت الذرو، نضيف عليها ملعقة صغيرة من العسل. العسل رهيب جدا للسعال. نضيف عليها مقدار ملعقة صغيرة من العسل، نمزجها جيدا بهذا الشكل، وتؤخذ حبايبي على الريق صباحا عند النهوض من النوم، أو في الليل عند الخلود إلى الفراش. يأخذها المصاب بالسعال أو الرشح بحول الله تعالى سيقضي عليه تماما. تناول ملعقة أو ملعقتين بالمداومة عليها يوميا، يعني بحول الله من أول استعمال تلاحظون الفرق، فهو فتاك جدا للسعال. إذن حبايبي تؤخذ على الريق أو عند الخلود إلى النوم. عندنا وصفة أخرى حبايبي، الوصفة الثالثة، وهي باستخدام زيت الزيتون. حبذا لو يكون زيت الزيتون البكر الصافي. رائعة جدا هذه الوصفة، أيضا رائعة ورهيبة. نحتاج إلى ملعقتين من زيت الزيتون، وعندنا أيضا السكر المطحون، سكر جلاس رهيب جدا، مسحوق السكر أو السكر المطحون، ويسمى سكر جلاس، رهيب جدا أيضا للسعال. هذه الوصفات حبايبي للصغار وللكبار، يعني ما فيها حتى لا يوجد فيها أي ضرر. نحتاج ملعقتين من زيت الزيتون بهذا الشكل، نضيف عليها ملعقة من السكر المطحون
مسحوق السكر سكر جلاس، مقدار ملعقة من سكر جلاس، سكر المطحون. نمزجها جيدا حتى الحصول على الكريمة بهذا الشكل. نفس الشيء حبايبي يتناولها الشخص عند الخلود إلى النوم أو في الصباح الباكر على معدة فارغة على الريق. أيضا صدقوني والله عن تجربة استعملتها لابنتي تعاني من السعال مدة يومين فقط، بدأت في تحسن عجيب، بما أننا في فصل الشتاء ويكثر نزلات البرد والزكام والرشح وما إلى ذلك. لقريب يسموحنا في الجزائر. حبايبي وصفات رائعة بإذن الله، بحول الله، وصفاتها كلها مجربة على نفسي وأفيد بها أحبابي بإذن الله. إذا كانت وصفاتنا وصفات السعال والرشح، إذا منقوع القرفة أو الدرسين نحليه بملعقة من العسل، بملعقة من العسل. حبذا لا يكون العسل بدل السكر، رائع جدا بقوته العجيبة العسل في علاج السعال، رائع جدا. إذا كانت وصفاتنا لهذا اليوم حبايبي، شكرا والسلام حبايبي.